ماشي. يلا ده البيكنج باودر. يلا اعمل حاجه كده، امسك. حط قد ايه ممكن ابوظ لك الدنيا؟ حط معلقه، يلا معلقه بيكنج باودر. معلقه كامله؟ ايوه ده ايه؟ بيكنج باودر. حط معلقه كده حلوه. لسه كده؟ معلقه بيكنج باودر يا جماعه. ماشي. يلا تاني؟ حط نص معلقه كمان كده حلوه. حلوه كده توصل اهي. ماشي والله العظيم كويسه. ماشي حلوه اهي. تمام كده؟ ماشي قلب يلا. طب يلا اقفلي. قلب. انت ايه، هو العقاب جامد؟ ايوه يلا قلب معايا كده، شاطر جدع. هتحط عليها ايه تاني؟ البيض؟ لا بيض ايه يا احمد، البيض في الخلاط. ده انت هتبوظها خالص. يلا ماشي كده في بعض. كفايه كده. ذره الملح مع البيكنج باودر. ايوه مع الدقيق، صح كده. ماشي يلا هنيجي هنا بقى هنحط اول حاجه المكونات ايه السايله. تمام. السوائل دي اللي عندك ايه؟ اللبن والايه تاني؟ برافو عليك. والبيض. عايز اللبن والبيض والزيت. والزيت. ماشي ادي هنحط